اخرى، يعني راه كيوجد كي كتشوفوا السمك ديالو هكا، ما يكونش رقيق بزاف وفي نفس الوقت ما يكونش غليظ. في زيت ساخنه، يعني كنحطوا داك ال beignet ديالنا وكي كتشوفوا كنرش عليه الزيت. هذا هو السر باش انه كينتفخ. راه غادي تلاحظوا معايا انها دغيا كطلع، يعني الزيت ضروري تكون سخونه، يعني ماشي ضروري ثاني انها تكون غارقة في الزيت، ال beignet تكون غارقة في الزيت، انما فقط تقوموا بديك العملية نتاع ترشوه ديال بالزيت فكينتفخ بسرعه. صدقوني كيجي هشيش ورطب بزاف ودغيا كيوجد. يعني كي شفتوا راه المكونات اللي فيه غير مكلفه، بدون زبده، بدون بيض، يعني بدون جهد في الدلك، دغيا كيوجد. هكا غادي نستمر كنطيبهم مزيان حتى يعني يوليو يطيبوا من كاع الجوانب. انا هنايا غادي نعاود معكم وحده، يعني ضروري هاد القضيه. وبالنسبة للخميره، يعني بالنسبة لي انا في الخميره باش يخمر ليا ال beignet دغيا، يعني كنشعل الفران حتى كيسخن غير واحد شويه، ومن بعد كندخل العجينة حتى كتخمر وكنخرجها. هذه هي الطريقه.